راح انطيكم موضوع جديد باللغة الانجليزية واللي هو ال dialogue. منو يعرف شنو معنى كلمة dialogue؟ يا هل ما يعرفه، هذا سيارة ما تمشي بلياه. ابو سامي، لا تحكي من مكانك. العفو، اقوم. تفضل. اعرفه، الديلكو. عافية. واحدة عرفت. عافية برفعة راسي، ترباتي ما راحت يمه، شاطر وليدي شاطر. سلام قول من رب رحيم، قل اعوذ برب الفلق. الليل كله اقرا. اي والله. كانت تروح ببلاش قراءتي. حجيه، منو قال لك اللي قاله ابنك ابو سامي صح؟ ها، مو صح؟ ها؟ ست حنان، فدوى اروح لك، لا تفشليني وتقولين غلط، مو على مودي، الخاطر هاي المسكينة تريد تفرح بابنها، مشي لي اها صح، فدوى اروح لك، لا تطلعيني غبي مثل ابو شنو؟ غايب، الله يخليك. ما يصير، ما يصير، ما يصير ابو سامي، ما يصير.